اش جاي يدير؟ جاي يدير لغلكة في الليل. واو واو، شوفي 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 اش هاد الزين، اش هاد. نبديو من التحت، بديت من الفوق بحال. واو شوف، حبيت حب بابا. شوف. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كاملين مزيانين وعلى خير. انا يلا دخلت للدار وغادي نجرب معكم اكثر حيله لاقيه واحد النجاح كبير للشعر. غادي تهنيك من الحرارة، ما غاديش تخلي شعرك يتضرر، وغادي يوليو عندك دوك les curls اللي كاع البنات كيحلموا بهم. داكشي علاش خليك معايا دابا غادي نبديوها. باش ما تبقاوش تفرجوا البنات الفيديو وانتم ما عارفين شنو، راه غادي نجرب هاد الحيلة اللي درتها ولقات واحد النجاح كبير، من حيث كاين اللي استقاتلو وكاين اللي ضحك عليها وكاين اللي ما تاقش من الاصل. غادي نجربوها دابا بلا ما تخلعوا. راني كنت بحوايج الزنقة ودابا راني بحوايج الدار اللي غادي يريحوني وغادي يخلوني ندير معكم الفيديو عادية tranquille مرتاحة. غادي نبداو دابا التجربة ديال هاد الحيلة وغادي نعيشوها لحظة بلحظة. ودابا غادي نوريكم الشعر اللي غادي نديرو عليه هاد العجب. اول حاجة غادي نبداو بها هي نفخو الشعر. صراحة انا déjà نفختو، راه كيبان لكم هاد البلاصة منفخه وهاد البلاصة شوفوا فازك ناشفة. هاد البلاصة هي اللي غادي نديروها، حيت اصلا خاصني ندير بلاصة ونخلي بلاصة اخرى باش تبان النتيجة اكثر. ما تنفخوش بزاف surtout دابا المشطه. وانا غادي نشفو بالسشوا اللي ما مزروباش وعندها الوقت تقدر تنعس به. واخا انا صراحة ما عرفتش كيفاش غادي تنعسي بمساسك. المهم المكون، سمحوا لي نقصت احسن étape. المكون الاساسي لهاد الحيلة هما مساسك، هاد المسيسكات ديال الحوايج هما اللي خاصك ديريهم لاله باش توصلي للنتيجة اللي غادي نشوفوها مع بعضياتنا. اول حاجة غادي نديرو بحال هيدا هكا وغادي ندخلو مساك. شوفي الا كان شعرك طويل راه ما غاديش ديريرو بحال هكا، راه غادي تبقاي دورية على المساك، ولكن هاد الشعير غير صغيور راه ما غاديش يضرنا في المساك. وإلا ضرنا في المساك راه كامل غادي يتنسل، وإلا حتى الا دارو ما تنسلش راه ما غاديش يشد لنا la forme. المهم بحال هكا سمحينا المانكا ديالنا، هاد المانكات ما كيسمعوش كاع الهضرة. ايوا مهم غادي نبقاو نديرو بحال هكا. ها هي، يعني غادي تدوريه على صبعك عاد تحشي فيه المساك باش هكا غادي يشد لك مزيان. من حيت راه شوفوا ما نكذبش عليكم، راني جربت ندورو في المساك بحال هكا. نتسنى نوريكم دابا نجيب المساك. هاي تعذبت وعييت. ها نتوما ولكن الا ما درنالوش بحال هكا ياكو وبقيتو كان شعر قصير بحال هاد الشعر وبقيتي كدوريه، شوفوا كيفاش غادي يدور. غادي يدور غير وحده وزوج وغادي يريض. peut-être هاد la forme ما غاديش تجيك زوينة، alors de préférence غادي ديري ما درت انا وصافي. حنا مالنا علاش كنعقدوا الامور؟ نفرقوا الجهة اللي نديروها، هاد الجهة ديالنا، هاد الجهة ما ديالناش. سمحوا لنا المانكا فيها النعاس، خاصها تنعس صراحة. غير الهبيل اللي راه فايق دابا منهم انا واللي داير فيا راسي. هانتوما وباقي هادو. شوفوا هادي طاحت، غادي نعليو باباها الكلب باش ما تزيدش تطيح. المانكا ديالنا تصدمت لان هاد الجملة الحقيرة. ويلي اختي خصكي تطلعي بحال هكا. مزيان مزيان. شوفوا هادشي راه اقتصادي اصلا. دابا انتي امك غادي تشري مساسك ديال النشار، اللهم استغليهم بدي ديري بهم شعرك كيف ما قلت لكم. هي ديال النعاس ما غاديش تجيك تنعسي بهم، ولكن قال لك اللي بغى العسل يصبر القريص النحل. شحال درنا؟ 1 2 3 4 5 6، 6 ونص. ياكو. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نشفو كيف ما قلت لكم نتوما، حيت اصلا هذا ال concept كامل داير غير باش شعرك ما يتعرضش للحرارة وما يتقصفش. ولكن اجي نقول لكم، الا supposons انك كنتي مزروبه ونشفتيه، راه تنشف، ماشي هو غادي تبقاي تشدي بابيليز وديري له ها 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 ها، تعاودي عليه المرة الاولى ومع الزوجة والمرة الثالثة والمرة الرابعه. المهم دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نشفوه وغادي نرجع لكم. A few moments later. البنات انا راني نشفتو، صراحة ما نشفتوش بزاف حيت ما يمكنش نقول لكم كمية النقير اللي تعرضت لها. وغادي نشوفوا دابا النتيجة. جاي يدير جاي يدير لغلكه في الليل. واو واو، شوفي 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 اش هاد الزين، اش هاد. نبديو من التحت، بديت من الفوق بحال. واو شوف، حبيت حب بابا. شوفوا انا غادي غير طوال شعري، راك لوغلوكا راك ال curly، ماشي لوغلوكا. شوفوا هاد لوغلوكا جبتها ماما، حيت ملي كتمشي تمشطي عند كوافيره كتقول هادي اللي جا فيك لوغلوكا، يعني مدور، ولكن هو curly، زعما curly ديالنا. واو صراحة خاصو الوقت. شوفوا البنات خاصو الوقت والخاطر، ما ديروش عليا انا راني كنعطيكم غير تجربه، ولكن باش نبين لكم بلي راها ناجحة. تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. قل اعوذ برب الفلق. غادي نهز التليفون نوريكم البنات. عرفتوا راني صورت لكم كلشي وتمسح الفيديو، تخيلوا. المهم بغيت نقول لكم ان النتيجة واعرة واعرة واعرة. وشوفوا انا لا خليته même pas 10 دقائق، من حيت une fois درت لها هذوك المساسك صافي نشفتهم باي بسشوار، راه vraiment هادشي راه باقي فازك. داكشي علاش كتشوفوا واحد la brillance. المهم واحد الحاجة مهمة البنات، اللي بغات شعرها يكون فيه la brillance ويكون زوين ويبقى عاطي العين، ملي تغسليه كملي ديما بالماء بارد، راه vraiment غادي تشوفي. المهم هذه ما درناهاش، راه غادي vraiment تشوفي النتيجة. هاي البلاصة اللي درناها، هذا هو. صراحة هادشي زوين. كيف ما قلت لكم هي ما باغياش هاد ال look باش نخليها تنعس به، ولكن نتوما باش تحافظوا على شعركم، وحتى الا كنتي مزروبه غير نشفيه، راه ملي تنشفيه ماشي هي غادي ديري له بابيليز. هاي البلاصة اللي درناها وهي البلاصة اللي ما درناهاش، راه vraiment الفرق واضح في ربع ساعة، même pas ربع ساعة. كيف ما قلت لكم راني نفختو يا شوية، درت له مساسك ومن موراها نشفتو وها هو، راه vraiment زوين. زوينة وحيله زوينة، يعني ما كيكذبوش علينا. هادشي راه ماشي كذوب، هادشي راه حقيقة. اش هاد العلم، اش هاد البحث العلمي. Vraiment جربوها البنات، راه ما غاديش تندموا. وكيف ما قلت لكم عليكم بالماء بارد لشعركم باش يعطيكم la brillance اللي كتقلبوا عليها، واي بنت كتقلب عليها لدرجة كتشري حتى des produits اللي غادي يعطيوها la brillance لشعرها، وهي راه حداها غير الماء بارد. الا قدرات ديرو راه غادي يعطيها la brillance اللي غادي كتقلب عليها. صافي انا عييت، بديت كنتفش في الهضرة. ها هي اللي درناها وها هي اللي ما درناهاش، وجربوها البنات راه النتيجة رائعة. البنات هذه هي النهاية ديال الفيديو ديالنا، وكيف ما شفتوا الحيلة صدقات ومضمونه 100% بدون اضرار وبدون نتائج عكسية، يعني شعرك ما تجيش تحرق، ما كيتقطعش، وزعما ما كيحصلش في المساسك. من غير كاينه واحد الحاجة هي منين غادي تنعسوا بها، صراحة ما عرفتش كيفاش غادي ديروا، من حيت صعيبة تنعسي بها، ولكن de préférence ديريها وتنشفي شعرك احسن ما تمشي ديري نيشان les plaques وبابيليز، من حيت باش ديري هادوك اللعيبات راه خاصك اصلا تبلاكي شعرك ومراها عاد ديري له بابيليز باش يخرج هكا. ولكن الا درتي غير مساسك نفخيه، جبديه شوية بيديك، ديري مساك وخليه ينشف، ديري سشوار في واحد الحرارة متوسطه ماشي سخونة بزاف، خليه ينشف على خاطرو وغادي تشوفي النتيجة. وكيف ما قلت لكم ما تنساوش الماء بارد، الماء بارد راه غادي يعطيك la brillance. اصلا ملي غادي تمشي تجربي هادشي الا كان عينك تجربيه غادي تبان لك la brillance في شعرك. ما تنساوش تخليو like، تخليو commentaire، تشجعوني هكا الفيديو يقدر يوصل، من حيث انا اصلا هاد الفيديوهات درتهم على جال هادوك الناس اللي كيبقاو يكتبوا لي في les commentaires جربي جربي جربي. داكشي علاش قررت انني نجرب معكم. وعرفتوا شنو هي كتجي عيانه للدار وخاصك تصوري فيديو، مشاكل. اما بعد شكرا بزاف، شكرا لاي واحد غادي يوصل حتى لتالي الفيديو. وما تنساوش كيف ما قلت لكم like، commentaire، فضلا ليس امرا. ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي. على ما كيحسبني او لا على ما كنظن غادي نبقى ندير فيديو للبشره، فيديو للشعر، فيديو DIY، المهم على حساب. نشوفكم ان شاء الله فيديو جاي.